محمد أخيرا وضح موقفه من النووي، قال لنا النووي ليس كافرا عندي. أنا أقول إن هذا الإنسان ليس كافرا عندي، أنا لا أعد هذا الإنسان بعينه كافرا. هو ده اللي عايزينه يا راجل، ده احنا تعبنا عشان نوصل للحتة دي. النووي عندك مش كافر، جميل، نفضح فصامك المنهجي تاني مرة، نمشي معاك خطوة بخطوة يا محمد عشان المشاهدين يفهموا، وهنكتب على الشاشة كل حاجة بتقولها. دلوقتي يا محمد أنت ترى أن النووي وقع في مكفرات. القضية أن الأشعرية وقعوا بمكفرات بأمور اتفق السلف على تكفير القائل بها، منها القول بخلق القرآن، ومنها القول بنفي استواء الله سبحانه وتعالى أو نفي أن يكون الله سبحانه وتعالى على عرشه، وغير ذلك من نفي الصفات وما شابه. لكن هاتين المسألتين من أعظم المسائل. ابن حجر والنووي وقعوا بما وقع به غيرهم من الأشعرية. يبقى النووي عندك قال أقوال مكفرة بإجماع السلف، ده كلامك، وقال أقوال الجهمية حسب كتابك، وقعدت تصرخ لمصطفى الشرقاوي ما حكم من أنكر علو ربك ووجه ربك زي ما سمعنا في الحلقة اللي فاتت، وقلت لي بلغته النصوص وفهمها وحرفها، وقلت إن تأويله مش معتبر لأن مفيش اجتهاد في صفات الله وما ينفعش نقول اجتهد فأخطأ، وفي الآخر قلت لنا مش بكفره مع إنك بتقول إنه وقع في مكفرات. ليه طبقت شروطك عليه في التبديع وما طبقتهاش في التكفير؟ موقعك الرسمي أهو يا محمد، بتقول وأقول في التبديع ما قلت في التكفير من شروط. شروطك للتبديع هي شروطك للتكفير يا محمد، دي تاني مرة اشرحها لك، شرحتها الحلقة اللي فاتت وانت عمال تلف وتدور، هقولها لك تاني بكلام يفهمه عيل في 5 ابتدائي. شروطك للتبديع هي شروطك للتكفير. انت مش بتكفر النووي لانه مثلا جاهل عندك، يبقى مش هيكون مبتدع لانه جاهل عندك. مش بتكفره عشان كان بيشرب شويبس تفاح، يبقى مش مبتدع عشان بيشرب شويبس تفاح. ده المنطق. انت اللي بتشترط للتبديع ما تشترط للتكفير. الشروط لو ما انطبقتش للتكفير مش هتنطبق للتبديع. يبقى تزعل ليه لما اقول لك منهجك مخروم عشان بتبدع النووي ومش بتكفره مع انك بتقول بدعه ومكفره؟ عارف انت يا محمد لو ما كنتش كتبت واقول في التبديع ما قلت في التكفير من شروط كنت هربت منها، لكن سبحان الله وقعت في شر اعمالك. على فكرة أنا دايما ماشي معاك بطريقة الإلزام من كلامك ومن موقعك الرسمي، ومن موقعك الرسمي هنجيب مظهر من مظاهر الفصام المنهجي تاني. دلوقتي محمد شايف النووي وقع في مكفرات متفق عليها وثابتة، يعني مش هيكفروا بالظن ولا بالشبهة ولا بالتسلسل. والشروط اللي على الشاشة دي شروط محمد للتكفير على موقعه الرسمي، انطبقت كلها على النووي حسب قواعده الخاطئة، لأنه ما بيعذرش النووي من التكفير بالتأويل، وشايف إن النووي بلغته النصوص وفهمها وحرفها، فالمفروض حسب الشروط دي ان النووي يكون كافر عند محمد، عشان لم يثبت عند محمد مانع معتبر يصرفه عن الكفر. محمد اشترط لعدم التكفير مش احتمال وجود مانع، اشترط ثبوت مانع ويكون كمان معتبر، يعني ثابت ومعتبر. تعالوا نشوف بقى محمد في اخر رد له برر عدم تكفيره للنووي بايه. طيب إذا الإنسان تورع عن تكفير شخص أو كان عنده هذا الشخص غير كافر وقال إن هناك احتمالات تخرجه عن الكفر، يهرب من تكفيره. أنا قد أرى أن بعض الأعذار عند النووي أو عند غيره قد تنطبق عليه جزئيا أو كليا، أو يكون هناك شبهات تمنع من تكفيره. احتمالات وشبهات، يعني قلت للناس انه وقع في مكفرات اتفق السلف على تكفير القائل بها، وقلت لي فهم النصوص وحرفها، وقلت لي مفيش اجتهاد في صفات الله، وقلت لنا كلنا في كتابك انه قال باقوال الجهميه اللي هم كفار عندك، وفي الاخر اخرجته من التكفير باحتمال مع انك تشترط ثبوت مانع ويكون المانع معتبر. خرم منهجي ولا مش خرم يا محمد؟ يقول لك على موقعه مش بكفر لو ثبت مانع معتبر يمنع من التكفير، ويقول في رده عليا مش بكفر لو في شبهات واحتمالات تمنع من تكفيره. الله يعينك على عقلك يا اخي.